يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور
يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان
الأمان أجرنا من النار. يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. يا نور النور
يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت اللمان اللمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت اللمان اللمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت اللمان اللمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور
يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور،
يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور
يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، أجرنا من النار. يا نور النور، يا منور النور، يا مصور النور، يا خالق النور، يا مقدر النور، يا مدبر النور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس مثله نور. سبحانك يا لا إلا أنت
الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار
يا نور النور يا منور النور يا مصور النور يا خالق النور يا مقدر النور يا مدبر النور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس مثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت اللمان أجرنا من النار.